في هذا الفيديو غادي نتعلموا واحد الحاجة سميتها ال flip. شنو هو هذا ال flip؟ هذا هو انه فاش كنبرك على ال bouton droit اللاعب كيدور كيشوف à droite ديالو، فاش كنبركو على ال bouton gauche اللاعب كيدور كيشوف à gauche ديالو. هذا هو ال flip. تبعوا معايا. كما كتشوفوا دابا هو اللاعب فاش كنبرك على ال bouton droit كيبقى غادي غير لجهة droite ما كيدورش، وفاش كنبرك على ال gauche كيزيد ال gauche كيمشي تمشى زعما ال gauche، ولكن راه ما تيدورش، كيبقى كيشوف في نفس ال direction ديالو. غادي نفتح سكريبت ديال هذا اللاعب هذا، وغنمشي تحت عند ال classe، غادي ندير public bool is facing left، غندير كتساوي false، وغادي نهبط لتحت غادي نمسح هاد جوج ديال الاسطور. غندير واحد modification في هاد الكود اللي كيحرك لنا اللاعب. غندير transform dot position plus equal new vector 3 move multiple speed multiple time dot delta time، وغندير واحد virgule 0 f وغنزيد virgule 0 f. هاد 0 f الوسطانيه كتعني ال y axis، و 0 f التالية كتعني z axis. وهاد ال move اللي مضروبة في ال speed مضروبة في ال time delta time كتعني الحركة على x axis. okay، موراها غندير هاد ال if statement هادي اللي فيها ال move اصغر من 0 and is facing left كتساوي true، وغندير هاد ال condition اللي غادي نحط وسطها. موراها غادي نمشي كذلك غندير else if، وغندير العكس ديال هاد ال condition هذا، غادي ندير move اكبر من 0 f ماشي اصغر. في الاول درتها اصغر، دابا غندير اكبر من 0 f، وفي نفس الوقت غادي ندير is facing left كتساوي false، وغادي نحط فيها هاد السطر ديال line of code في ال condition ديالها، وغنديرو control save، وغادي نشوفوا اللاعب ديالنا واش غنوصلوا للنتيجة اللي بغينا. كما كتشوفوا حنا غادي نخدموا Unity ديالنا. ها هو اللاعب فاش كنبرك على ال bouton droite اللاعب كيدور كيشوف droite، في ال bouton à gauche اللاعب كيدور كيشوف على ال gauche ديالو. في هذا الفيديو ده غادي نكونوا سالينا من ال mouvement ديال اللاعب. يعني دابا شنو غنديروا؟ خصنا ندخلوا في شي حوايج اللي يكونوا زايدين شوية الزيت. تسناوهم الفيديو الجاي ان شاء الله باش نطوروا مع بعضياتنا هاد ال game هادي وتاخذوا فكرة عامة شنو كيفاش انكم تصاوبوا اول game ديالكم.